السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الحلقة ديالنا ديال اليوم بداية الثمانينات، مدينة الرباط. في الرباط كان في الرباط واحد السيد cycliste. تعرفوا ال cycliste هو اصلاح الدراجات الناريه. cycliste ما عرفتش الناس ديال الشمال مع ديال الشرق كيفاش يسميو ولا الشمال كيفاش يسميوه، اي اللي تيصلح الدراجات الناريه. كان واحد ال cycliste جا في واحد الحي، حي راقي. هو جا في واحد الحي راقي وكانوا ولاد دوك الحي. كان ديك الساعة بداية الثمانينات، بداو تيبانوا الموتورات، هوندا 125، هوندا 1000، هوندا 80، ولاو تيبانوا الموتورات، كوازاكي كذا، ولاو تيبانوا في المغرب. هذاك ال cycliste حيت جا في داك الحي راقي، تيجيو عنده ولاد الحي اللي يشراو موتورات، ولا تيجي عنده تما. هو تعرف دوك الموتورات تيصوبهم. كان تيصوب دوك الموتورات وتيصوب الموتورات ديال ال gazon، تيحيدوا ال gazon وداك الشيء، وتيصوب دوك الموتورات ديال الفليك ديال الماء، الفليك الفلوكه ديال الماء ديال الزودياك وداك الشيء تيصوبهم. كان معلم، كان معلم. حنا كنا تنخدموا ديك الساعة في الثمانينات، تنشوفوه تنعرفوا راه هو داير حانوت كبير، عنده الخدامة تما وداك الشيء. Bon، هاد السيد هذا تشهر ولاو عنده clients بزاف، وكانوا الشباب في ذاك الوقت لما بانوا الموتورات كان تيجي واحد المداره في طريق زعير، واحد المداره، وتيبقاو يدوروا على ديك المداره، يدوروا ويكابريو ويدوروا، حيت جات شوية في الخلا، يكابريو ويدوروا حتى تيشوف شي طوموبيل بوج جاية تما، تيسلتو عاوتاني تشرو وتيشدوا طريق البحر عاوتاني. un groupe، groupe فيه 10 12 غادي من طريق البحر. هادشي كان تشهر في الرباط في واحد الوقت، الدراري والموتورات. هاد ال cycliste واحد النهار ركب على واحد الموتور، باغي يجربو، ديال واحد موتور كبير. وكان هاد ال cycliste هاد مصلح الدراجات النارية كان حريفي، ماشي motard، تيسوق مزيان، تيسوق مزيان. علاش؟ لان كانوا بعد المرات تيمشيو اخوان ديالنا ديال البوليس، تيمشيو يصلحوا عنده الموتورات ديال البوليس، الموتورات الكبار اللي كانوا. واخا كاين كراج خاص كان تسلا ال PMR، كان تما تيديو لي الاخوان الموتورات تيتصاوبوا تبع الدوله، ولكن كان هو محريفي بزاف. كان لو وقع شي مشكل كذا تيديو عنده هو، كان تيصاوب لهم موتورات، كان معروف وكان تيسوق مزيان الموتور. هز واحد الموتور واحد المره، موتور كبير، هزو وبقى غادي به طريق البحر. دار واحد الحادثه، حادثه سير خطيره، وكان غادي بسرعه. واحد السيارة ضرباتو من اللور، هو غادي هو قدام واحد السيارة وديك السيارة ضرباتو، ضرباتو، تقلب وزادت. تيقولوا الشهود في ذاك الوقت، تيقول واحد الشاهد: انا شفت طوموبيل كحلة غادا بواحد السرعة تابعه الموتور، تابعه الموتور، الموتور غادي وهي تابعه بسرعه. وكان طريق البحر ديك الساعة خاوية في الثمانينات، ماشي بحال دابا. طريق البحر غادا تشد من المقابر وتطلع حتى الصخيرات حتى. تيقول شتو غادي بواحد السرعة وطبعا الطوموبيل بسرعة بحال تيجريو عليه. واحد الوقت تيقول شتهم ضربوه وداو طوال الموتور فوق التروطوار، وتيقول وقفوا وداروا واحد marche arrière حتى قربوا حداه وعاود démarra، ولكن من démarra دازوا فوقه، قاسوه، ضربوا ليه رجليه وزادوا مشاو في حالهم. واحد سايق السيارة وواحد اللور. اذا السائق اللي حداه ما كان حداه حتى شي واحد، كان شي واحد اللور. علاش هذاك كان اللور؟ العلم لله. واش حادثه مفتعله كانوا تابعينه؟ ربما غادي نفكروا شويه، نقولوا واحد سايق طوموبيل، واحد وراه، ضربوه ورجعوا عاودوا ضربوه. واش من عاودوا ضربوه المرة الثانية دازوا ليه على رجليه وزادوا، واش كانت مفتعليت؟ ولكن بغاو يشوفوا والو باس شوفوا خايبة هربوا، ولكن دازوا على رجليه، حتى واحد ما عرف. ولكن واحد اللور واحد قدام، معناها ان هذاك اللي اللور تفاديا باش ما يتعرضش لشي حاجة خلى غير الشيفور يضرب هذاك بهذه الجهة هذه تكون سليمه، لان تيقول لك الطوموبيل مشات والزجاج عندها مهرس ديال ال pare-brise ومشات الطوموبيل. ما تعرفش شكون مولاها، حتى واحد ما عرف مولاها. كانت الدنيا خاويه، حتى واحد ما رد البال، حتى واحد ما عنده نمره ديال السياره، la marque. كل واحد تيقول لا هذه كانت 132 اللي كانت فكري، يقول لا هذه ماشي طوموبيل كذا، هذه تيقول هذه كانت فولفو. كل واحد تيقول. الطوموبيل كانت كحله، كانت العشيه، الناس ما عرفوش شنو وقع. المهم حادثه سير مع جنحة فرار. مشى ذاك الملف داروها حوادث السير، من بعد الدائره، من بعد عطاو الشرطة القضائية باش تبحث على الجاني اللي دار هاد l'accident. السيد داوه المستشفى، ديك الساعة كان المستشفى السويسي اللي تعرفوا المستشفى السويسي، داوه تما. بقى السيد ناعس في المستشفى السويسي. البوليس يمشيو عنده تيسولوه واش عندك شي عداوة مع شي حد؟ ما عنديش، كذا كذا. داو لي عمليات، خرج السيد من السويسي، ولكن خرج برجليه بجوج ما كاينين شيء، اي رجليه بجوج تقطعوا ليه. اذا حادثه خطيره، مشاو ليه رجليه بجوج. واش رجليه بجوج مشاو في الضربة الاولى؟ واش من رجعوا؟ تيقول السيد هو مجبد ودازوا ليه على رجليه من جديد. المهم رجليه بجوج تحيدوا ليه، ولا داك السيد مقعد، ولا جالس قدام باب الحانوت. البوليس راه داروا مذكرة بحث على الشخص او الاشخاص او السيدة اللي كانت تسوق واحد السيارة لونها كذا، نوع كذا، ان الرقم ما كاينش، حتى واحد ما شد الرقم. وبقى السيد قدام حانوتو ينتظر ما لا ينتظر. جالس قدام حانوتو، لما خرج وتعافى جالس في واحد الكروسه وعنده الخدامات يخدموا، وهو تيتحرك بديك الكروسه، تيجي حدا شي موتور تيقول اش درتي تما؟ حيد لي ديك البوبينه، دير لي هادي، دير لي هادي، تيعطيه التعليمات وارشادات. بقى تيدير والو. هاد السيد كان عزري، هو كان عايش مع امو واختو وخوه. اختو مزوجه، خوه كان تما تيساندو داكشي، ولكن خوه تزوج واحد السيدة ومشى معاها للخارج، ولما وقعت الحادثة جا تيساند خوه داكشي. Bon، لانه كان غير l'Espagne ولا خوه تيمشي ويجي، تيمشي ويجي، لانه كان خوه شاد في العائلة ديالو مزيان وشاد في خوه، وتيجي ويشوف، تيسول البوليس، تيسول هذا، داروا محامي، داروا كذا، داروا كذا، تيقلبوا شكون شكون شكون. دازت الايام ودازت تقريبا واحد 4 شهور ولا 5 شهور باش خرج هو من المستشفى. واحد النهار جا عنده واحد السيد، جلس معاه، قال لي السلام عليكم، السلام، كذا كذا. هذاك السيد جا هاز ديال واحد السروال، هازو بحال تانية من التحت، وهاز ديك الصب ديال الصيد، صافي ديال الصياد، تيصيد اللي تيصيدو في البحر، صياد، هاز داك ال matériel كاع ديال الصيد وجا جلس معاه. قال لي السلام عليكم، قال لي السلام، قال لي كي بقيتي؟ قال لي لاباس. قال لي درتيها في البحر، في طريق البحر؟ قال لي اه. قال لي بقى تيشوف، قال لي كاين شي موتور عندك هنا للبيع؟ قال لي عندي هذاك، عندي هذاك. هو يشوف واحد الموتور شوية صغير، قال لي هذاك بشحال تبيعوا ليا؟ بقى تيشوف فيه، دار معاه واحد الثمن، قال لي ما عرفتش ديك الساعة 400 الف فرانك ولا 300 الف فرانك. قال لي نخدم معك واحد الخدمة وتعطيه ليا هذاك الموتور. قال شنو غنخدم معك؟ قال نخدم معك شي حاجة مهمه، مهمة بزاف. قال لي اش غتخدم معايا؟ قول يلا نعطيه لك. قال لك نوريك اللي ضربك. قال لي شنو؟ قال لي نوريك اللي ضربك. قال لي شكون هذا اللي ضربني؟ قول لي، غير قول لي. قال لي لا، عندك شي محامي؟ عندك درتي شي محامي هاد لا؟ نمشي انا عند المحامي، مشى عنده تما اتفقوا، ماشي نوريه لك وصافي وانت تهزني وتطلقني ولا كذا ولا كذا. راه انا قال لي راني كنت وكنت ها وليت عاطي الصيد، راني فايق وعارف وراجل واعي وتعرف اش تندير. السيد بين لي بانه قال لي واخا، قال لي bon غدا ان شاء الله غنجي عندك، غدا ان شاء الله غنجي عندك وديني المحامي ديالك. قال لي واخا. لا غدا جا عنده السيد هز واحد ال sac في يدو ومع واحد السيد اخر من عائلته، نسيبو، جابو بحال جابو شوية الحمايه. قال لي شكون هذا؟ قال لي نسيبي، وكان هانيه نفهم انا نسيبي، جا معايا. قال لي يلا نمشيو عند المحامي. مشاو عند المحامي، تسناو جا المكتب، شنو كاين؟ قال لي سيدي انا عارف شكون اللي ضرب هذا، وهذا دار معايا غيعطيني واحد الموتور. قال لي الاخر تعطيه شي موتور؟ قال لي راه واحد الموتور شافوه ب 3000 درهم وكذا. قال لي المحامي تفهمتي ما عطية الموتور، ولكن تورينا حنا شكون اللي ضرب بالضبط نعرفوا اش غنديرو. هو يحط داك ال sac، هو يجبد واحد البلاكه ديال الطوموبيل، قال لي ها البلاكه، ها هي ديال الطوموبيل، بلاكه كاملة حديده. قال لي فين لقيتيها؟ قال لي انا كنت نصيد في الحجر، انا الطريق كانت تدوز، تعقلوا دابا راه داروا داك الكورنيش وداك الصوبوا، كانت تدوز الطريق من غتوصل السبيطار العسكري القديم اللي كان تما، حيت موقع l'accident، كانت تدوز الطريق تمشي طوله، ولكن بجنب الطريق كاين البحر وكاين الحجر، باقي واحد الطرف تما بجنب الطريق. قلنا تنصيد وسمعت الضربة ديال الموتور، وانا نشوف البلاكه ضربت في الحجر وطاحت لتحت. وخرجت انا نشوف شنو كاين، تتبان لي الطوموبيل غاده هربانه مشات والسيد طيح. قال لي وانا بقيت غدا تجبد ديك البلاكه، المهم خليتها عندي، بغيت نعطيها للبوليس لا والو. وما كنتش تعطيها للبوليس، ما بغيتش نعطيها للبوليس انا، هكاك طاحت لي فكرة ما عطاش للبوليس، تنعطيها لك انت. قال لي ان خفت هاد البلاكه مولاها ما غيدير ليه والو. قال علاش ما غيديرش لها والو؟ قال لي ها هي راه هذه بلاكه ديال هيئة دبلوماسيه، هيئة دبلوماسية او هيئة قنصليه. بلاكا معروف دوك البلايك ديال السيارات تيكونوا بلايك زرقين، بعض المرات صفرين، ديال هيئة دبلوماسيه، هيئة قنصليه، هيئة ثقافيه، هيئة كذا. من الهيئات اللي تيديروا البلايك اللي تيكونوا عندنا في المغرب، تيجيو عندنا هنا تيخدموا هنا وتيديروا البلايك خاصه. قال لي غادي يضيعوا السيد وكذا كذا. انا خليته تا خرج من السبيطار وانا جيت عليه. المحامي شد ديك البلاكه، قال لي واش تمشي معنا؟ قال لي نمشي معاك فين ما بغيتي. قال لي نمشيو لحوادث السير. مشى لحوادث السير، دخل هو وياه، قال لهم هذا السيد هز جاب لنا، هز جاب لنا، هز جاب لنا. بحثوا معاه، قال لي واش انت متاكد بهذا الشيء؟ قال لي انا متاكد، انا من ضرباته، انا شكون اللي طلعني نشوف الفوق الضربه؟ هي البلاكه اللي طاحت وطاحت لتحت ديال في الحجر، شحال باش جبدتها وهذا وهذا ثلاثة مالا وكذا وكذا. ولكن عرفت هادو غادي يضيعوه، حيت قالوا لي هاد الدبلوماسية والقنصليه ما يعطيو حتى حاجة وغيضيع. واخا، قال لي صافي. داو لي محضر، عطاهم ديك البلاكه. المحامي خد ديك الارقام، قال لي bon غادي نشوفوا مع هاد الناس هادو. علموا السيد وكيل الملك وعلموا السيد وكيل العام، لان هي هيئة قنصليه، ما هي دبلوماسية ولكن ديال ال consulat. قالوا bon بدا البحث. هذاك المحامي مشى اتصل بعملية بالامر، مشى للقنصليه ديال ديك الدولة اللي تابعه لها البلاكه، ومشى دخل عندهم وقال لهم ودي بغيت نشوف القنصل. ودخل عند القنصل وشافو وقال لي ودي راه كاين واحد حادثه تسير، هاش فيها هاش فيها هاش فيها، واحد البلاكه ديالكم لقيناها، وانا محامي، طاحت من الطوموبيل اللي دار accident وتلقات وجات، وراه الشرطة غيعلموكم. المهم هاد التليفون ديالي باش تبقى معايا انا contact، اذا كان شي حاجة بغيتو الضحية ولا هادي ولا هادي تعيطوا عليا، انا مستعد. ولكن القضية راه غتاخذ مجراها المحكمه، نشوفوا واش غنديروا. الحادثة ردات لها معاينة ديالها وداك الشيء. هذاك السيد جا لدارو، محامي مشى في حاله. هذاك السيد اللي عطاوه الكلمة دار معاه الكلمه، تيقول بانه تبدل داك العهد اللي كانوا داروا بيناتهم، لان ذاك الموتور ما كانش يصالح ليه وكذا اللي شافو، وعطاه شي 2000 درهم، 2000 درهم، ومشى في حالته ودار المحضر ديالو، وقال ليه انا عيطوا لك المحكمة شي حاجة مازال غنزيدك. بقات الامور هكا غادا على هذا الاتجاه هذا. هاد الحادثة كانوا عرفوها الناس كلهم ديال اللي على طريق البحر ساكنين، وتعرفات هاد القضية دي، تعرفات بزاف وتبعوها الناس اللي كانوا قراب لل cycliste، وتبعوها بعض البوليسيين اللي كانوا في ذاك الوقت اللي عرفناهم، كنا ديك الساعة حنا خدامين في الرباط. من بعد تبان شي حاجة جديده، شنو هي؟ هو ان السفير ديال ديك الدوله، وهي دولة عربيه، دولة خليجيه، ما بغيتش نقول سميتها، الناس الخليج، عيط السفير، عيط وجا القنصل وطلب من داك الناس يجيبوا السيد الضحيه، بغاو يشوفوه. حسب ما قال لهم الاخر رجليه مقطعين، قالوا ربما هذا تيحلم علينا. مشاو جابوا داك السيد وجابوه حتى لعند مكتب السفير، شافوا السفير مقطع ليه رجليه. قالوا لهذاك شوف الله يعطيك الصحه، حنا درنا البحث ديالنا على هاد البلاكه هادي ولقينا هاد البلاكه ديال واحد الطوموبيل كانت عندنا حنايا ما بقاتش عندنا، وحنا الطوموبيلات ما تيتهلكوا ما تنبيعوهمش، تيمشيو la ferraille، تيتباعوش مثلا واحد اخر يعاود يستعملها ويدير لها بلاكه، لا لا، تيمشيو la ferraille. حنا تنخليو هذوك البلايك تنخليهم واحد الوقت، تنديروا طلب وتنصاوبوا المسائل ديالنا ونصاوبوا القانون ديالنا، تنديروا بلايك اخرين. لان عندنا مثلا حنا قال لي في ال consulat ولا في السفارة عندنا 10 سيارات اللي تنخدموا بهم، منها السيارات السفير ومنها السيارة ديال القنصل، السيارات اللي تتبعوا، السيارات الصخر، السيارات ديال المصالح الادارية وكذا وكذا. عندهم بلايكهم خارجين ليهم، ما تنقلبوش على بلايك اخرين. لما تنبغيو نقلبوا على بلايك اخرين هنا، لما السيارة تتسالي، تتسالك السيارة بقاتش خدامه، تتاكدوا منها بان ما غتخدمش شيء، تمشي للحديد هالك تماما، تنحيدوها، حيدوها ال dossier ديالها، ولكن البلاكه تنستغلوها. ولكن هاد اللي عطيتينا، هاد البلاكه هادي ما درناش في سيارة اخرى، ما درناهاش، ما كاينش السيارة عندنا درناها فيها او استغليناها. حنا محيدينها، نعم محيدينهم هنا وبقاو عندنا هنا مرميين هنا لداخل. ما عمرنا عطيناهم اهميه، ولكن هذه ما درناش شي بلاكه اخرى. واش خرج شي واحد شي بلاكه ودارها بديك السيارة اللي ضربت؟ واش قال؟ حنا ما عارفين شيء. ولا اي حال، حنا puisque حنا هاد البلاكه ما بقيناش محتفظين بها، خرجت من يدينا وما سقنا اخبار واستغلوها الناس، داروها في جريمه. شكون هما هاد الناس؟ حنا وهاد الناس تيسوقوا عندنا هنايا، لا في السفارات القنصليه، كلهم مغاربه، كلهم مغاربه. اذن كلهم مسؤولين، كلهم خصو يدار البحث عليهم، يدار البحث معاهم، وحنا نعرفوا واش غنديروا. شافوا ذاك الراجل وذاك والسفير، قال لك السيد راه ما غنضيعوكش، راه ما غتضيع شيء. على اي حال حنا ما نخليك ما تضيع شيء، عندك عائله، ما غتضيع شيء. مشى السيد بهذا المنطلق. هنا البوليس دخلوا في هذيك البلاكه وبداو تعيطوا الناس اللي تيسوقوا في السفاره، في القنصليه ديال ديك الدوله، واحد بواحد تيجيو: فين كنتي؟ شنو الطوبي تسوق؟ فوقاش سقتي؟ فوقاش خرجتي؟ فوقاش تيسوق؟ ولكن بحثوا معاهم كاملين ولا بان شي واحد ساك شي سيارة كحلة داز من تما، ولا بان شي واحد استغل ديك البلاكه. ولكن ما كاينش شي حجه شي واحد استغل ديك البلاكه. ولكن ديك البلاكه مشات من تما، خرجت من تما. شكون اللي خرجها؟ يمكن تحطات تما مع دوك les archives اللي بقاو عندهم تما، دوك هذا ربما مخبي عندهم، شي واحد هزها استغلها. والشيفور عساس كذا، شي واحد استغلها، ما عطاها شي واحد. كيفاش دازت هذيك البلاكه عنده خياطه؟ ما عرفتش كيفاش دازت. القضية هنا دخل فيها، دخل l'assurance من جديد. l'assurance بقى شاد في ديك البلاكه، ما بلاكه خصها البلاكه هي نفس السياره، نعرفوا السياره، الرقم ديالها، وبقى البحث ديال l'assurance وداكشي. هادوك السفير واحد النهار عيط على ذاك المحامي كما تيقول الاخ، وعطاه un chèque، قال لي هاد الشيك هذا ديال هاد السيد هذا، حنا ما تيهمناش l'assurance ديالو، l'assurance ديك l'accident اللي دارت l'assurance وال constat اللي مدايره، ومتابعين هاد السيارة هادي، هاد البلاكه هادي راه تاخذ مجراها. حنا بغينا نرحموا هاد السيد هذا. مشاو ليه جيب جوج، عطاو واحد المبلغ كبير، بلا ما يحدوا هاد المبلغ، ولكن مبلغ كبير. عطاو مبلغ كبير، عطا منه المحامي. والمحامي قال لي شوف، هاد الفلوس اللي عندك، الله يعطيك الصحه، الفلوس عندك تضيعها، هذه غتحطها في واحد la banque بشوية بشويه، ولا دير كون التوفير ولا كذا ولا كذا. المهم الراجل انتعش بحال حيا من جديد. مع هذه العملية الاولى تمت مع الناس ديال السفارة ديال ديك الدوله، مع السفير. ولكن جات حاجة جديده، انه جاو جوج ناس من l'assurance وتيقول هذيك هنا بانه راه عندك واحد الحق في l'assurance، مع ان هاد البلاكه ما تثبتش بانها ديال السيارة اللي دارت accident داكشي، من صندوق الايداع والتدبير تيعطيك واحد la somme، تيعطيها لك. دابا توجد، هاش توجد، هاش توجد، هاش توجد. وجد وريقات ديالو السيد، وهادشي طلب مده. هادشي دابا راه دخلناه في عام ونص، السيد غادي بهذا الشيء هذا، ولا خدا واحد شي فلوس من صندوق الايداع والتدبير، اللي هو كان يمكن باقي هذا الصندوق كان تيعاون الحوادث ديال الدراجات الهوائيه، حوادث ديال شي واحد هرب، الى تقتل وهرب، حتى هو تيساهم، كان تيساهم. ما عرفتش العملية كيفاش دازت ديما ما بين l'assurance والايداع والتدبير، ولكن السيد والايداع والتدبير هما اللي خدموا هذا الشيء، هما اللي عطاو واحد المبلغ زادوه ليه. السيد جالس قدام الحانوت ديالو، ديما جالس قدام الحانوت ديالو ديما. واحد النهار جا عنده ثلاثة الناس الحانوت ديالو، خدامه جالسين تيشوفوا. قال لي السلام عليكم. قال لي السلام، بخير، كي داير؟ شويه؟ بخير. كي بقات الصحة ديالك؟ كي بقات هادي؟ كي بقات هادي؟ كي بقات هادي؟ واحد السيد بغى يشوفك، واحد السيد قالنا جيبوه وبغى يشوفك، والسيد راه عرف الحالة ديالك وساق لك الخبار هادشي اللي وقع، وراه بغى يشوفك، هو راجل مهم في البلاد وهذا وهذا وهذا. قال لي واخا. جاو بلا سياره، وقف السيد، قال لي غادي حنا راه غير قراب، غير هنايا، الطوموبيل حاطين هنايا، شدوا شي طاكسي. بعدا قربوا، قال لي إيه، نشدوا طاكسي. جوج ركبوا معاه وواحد ما عرفش واش تبعوا بسياره، من بعد تبعوا بسيارة ولا كيفاش. جوج ركبوا معاه في ذاك الطاكسي. يلاه فاتوا المحل ديالو بواحد تقريبا واحد 1000 متر، شي كيلومتر هكاك، وما يقول الطاكسي حبس، بركة غير هنا. وضرب السيد، قال لي ها هي السيارة جايه. كيفاش السيد جيتو على رجليكم؟ جوج ركبوا معاه، واحد سلت ما عرف فين مشى، وزيتو السيد. السيد منزوه، وقفات الطوموبيل. السيد شاف الطوموبيل وقفات، شاف فيها، يعلم الله، شاف بان الثالث هو اللي جابها. يمكن قال كيفاش هادو هزوني جابوني في طاكسي هنا، وهذا عاد تبعهم الطوموبيل وكان معاهم، اذا كان تابعنا من اللور. قالوا لي هو طلع، يلاه طلع. ولكن قالوا لي بواحد الطريقة اللي واحد البنت شاهده، كانت واقفة واحد البنت وتتقول ديك البنت انا عرفت ال cycliste وشفت دوك جوج الناس هو بالعكاكز وشفت دوك ثلاثة الناس. ثلاثة د الناس شفتهم تيطلبوا منه باش يطلع للطوموبيل. تيقول لي طلع، تيقول لي ما نطلعش، طلع، ما نطلعش. وطلعوه بالقوه، وطلعوه بالقوه، وخلى العكاكز ديالو طايحين تما، وهزوه بالقوة وداوه. البنت مع تتقول انا تنقول اش بغيتو عنده، اش بغيتو عنده، اش بغيتو عنده. هي تتقول اش بغيتو عنده، اش بغيتو عنده، راه تنعرفوا راه cycliste، اش بغيتو عنده. واحد فيهم جبد عليها، تتقول هي، فردي، سلاح، وقالت مشي ولا غنقتلك، سيري بحالك، سيري بحالك، سيري بحالك. هي قالت لك الفردي، تخلعت، جلست على التروطوار، سخفت. من سخفات على التروطوار هما هزوه داوه. هي ما شافتش ال plaque ديال ديك السياره. للاسف مشى داك السيد، بقات هي تما. جاو الناس سخفانه، جاو البوليس، العكاكز طايحين. قال اش كاين؟ قالت لي سيدي واحد ال cycliste، اش كاين، اش كاين، اش كاين؟ راه هذا هزوه وحدين الطوموبيل من الجهد وما بغاش يركب معاهم، وبقاو تيهزوه تيهزوه، تيضربوا الوجوه، وركبوه طلعوه، وانا بغيت نهضر واحد جبد عليا فردي. قضية خايبة وكبيره هذه. اش من نوع السياره؟ ها كي دايرة كي دايره. بداو البوليس يقلبوا في الرباط كامل، جريه ما جري. السيد داوه، شكون اللي داه؟ الله اعلم اللي داه. البنت سخفانه، جاو البوليس، مشات البنت دارت المحضر ديالها، دارت الشهاده، داكشي اللي شافت، نوع الطوموبيل عرفتها، ولكن ال plaque ما شافتها شيء. ولكن السيد هزو بالعنف وخلى جوج العكاكز ديالو مرميين تما وداو. اذن هاد الناس هادو لما جاو لعند الخدامة اللي معاه تيقولوا جاو واحد ثلاثة الناس وقالوا ليه شدوا شي طاكسي، ولكن الطاكسي من وقف هنا راه شفنا جوج ركبوا، واحد مشى في حالته. هادشي اللي شفنا، طوال قصار كذا كذا، تيعطيو غير بعض العلامات ديالهم. شكون هو هاد الناس؟ ما عرفوش شكون هاد الناس. علاش غيهزوا هاد ال cycliste؟ ما عرفتش هزوا هاد ال cycliste، ما عرفتش. السيد غبر، السيد ما بقاش بان. مو تتقلب، خوه مسكين خلى شغلو في اسبانيا ولا عايش هنا تيقلب، وحومتهم تيقلبوا. الناس كل واحد تيقول شفت واحد الطوموبيل، ما شفت واحد الطوموبيل داز البارح من هنا، الاخر تيقول داز من هنا. السيد ما بانش. داز على السيد واحد العام ونص، عام ونص. واحد السيد واحد النهار ما بين الرباط وتمارا كاين واحد الغويبه تما، خارج بواحد الكلب ديالو تيجري. الكلب وقف على واحد البلاصة تيحفر. الاخر غير قرب تيلقى واحد الجدع ديال الانسان خارج من القبر، من الارض. شي واحد حفروا ليه تما، ولكن ما غرقوش الحفره، غير دموا عليها الرمل. كان سال على ذاك الكلب باش يحفر غير شويه، ممكن يشم الريحة وشي حاجه. جا هو عرى داك الشيء، تيبان ليه واحد الانسان تقريبا squelettique، قرب يولي عظام، باقي شاد بين حوايجو وداك الشيء، مدفون تما وسط الغابه، مدفون وسط الغابه. هنا الجهة كانت ديال الدرك الملكي، الدرك الملكي مؤازره مع البوليس، جاو داك الشيء، تيخرجوا الراجل تما، تيخرجوه، تيلقاو ما عندوش رجليه. قلبوا ديك الدنيا ربما يكونوا مدفونين، تيلقاو لا، بان مديوره ليه عملية على رجليه، بانه حسب داكشي اللي شافو هذا. واخا هو بدا دوز ديك المرحلة ديال الجسد ديالو بدا تينحل ودوز ديك المرحلة هذيك، ولكن باقي فيه بعض البلايص اللي مغطين باللحم ديالو وداكشي، باقي شي حوايج. هزو الراجل داو la morgue، بدا البحث في هذه القضية هذه. بقاو البحث كما قلنا مع الشرطه. الشرطة تيقولوا راجل مقطعين ليه جوج رجلين وراجل مدفون. حنا عندنا affaire، قضية فيها واحد الراجل مخطوف تو مقطع جوج رجلين، هو ال cycliste. وعندنا هاد l'affaire وراه مبحوث عليه، هو نيت مبحوث على هذا الراجل، تيقلبوا عليه لفائدة العائله. خصنا نعرفوا هذا الراجل واش هو. جابوا مو وجابوا خوه، جابوا مو خوه، بينوا لهم شي حويجه ديال الحويجات ديالو. خوه شاف داكشي قال لهم هذا خويا، هذا خويا، هذا خويا هذا. تاكدوا منه انه خوه. فين مدفون؟ مدفون في الغابه. اذا شكون اللي دفنوه؟ دوك اللي داو. وعلاش داوه؟ علاش داو هذا الراجل؟ وواحد يجبد سلاح، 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 بغى يضرب، بغى يضرب. الوقت اللي في ديك الثمانينات ما كيدورش قضيه، قليل فاش تسمع شي سلاح، بحال الحمد لله بحال دابا. طبعا حنا المغرب جبنا حتى السلاح ما تلعبش معنا. حنا هي الدولة الحمد لله اللي في الصعيد العالمي ما تلعبوش مع السلاح. حنا السلاح يكون غير ديال الصيد، يبان في شي قضية ما تنضحكوش معاهم، راه جميع السلطات تنتقل لعين مكان. اما تسمع مسدس. راه المسدس راه الفرقة الوطنية ولا الدرك الملكي ولا النيابة العامه، كل شيء تينوض يراه. حنا ما عندناش سلاح ديال سلاح، واحد خناق عنده سلاح. بقات اليوم شوية تتشم الريحة ديال السلاح هنا وهنا، لانه مع التطور، مع كثرة الناس، لابد ما يكون هاد الدوائر، ولكن هنا عندنا قليله وما تنتلاعبوش مع السلاح، ما تنتلاعبوش مع السلاح. واش هذاك جبد سلاح ناري او جبد شي jouet بحال السلاح باش خلعها، وهاد السيد داوه وقتلوه ودفنوه. هاد السيد l'autopsie عطات منه مضروب في راسو، ولكن ماشي مضروب بالقرطاس، بشي اداه حادة، لان العظم مهرس ومدفون تما. هاد السيد cycliste، علاش غيقتلوه؟ وهنا غادي نشوفوا، رجعوا ل marche arrière، واش هذيك الحادثة السير اللي دارت ياك ما مفتعله؟ ياك ما ديك الحادثة السير راه كانوا غيقتلوه فاش داروا حادثه سير وعاد جاو لي عاوتاني. اذن هذا داير شي حاجة كبيرة لهاد الناس هادو. ما علاقته بهاد الناس؟ هو cycliste تيصاوب الموتورات، ولا واحد من الساكنة الرباط اللي كان تيعرفو قال عليه شي حاجه. الراجل ما تيكمي ما تيشرب ما والو، cycliste تيصاوب موتورات. علاش وصلوا مع هذا الحد؟ واش داير هو شي حاجة ما عارف فيها حتى واحد؟ شي حاجة خطيرة دارها باش يتعطى الامر باش تقتل؟ اذا اذا كانوا دوك جمالين الطوموبيل الاولين بغاو يقتلوه، هاد ثلاثة بغاو يقتلوه، اذن عصابة فيها خمسه، يمكن فيها ستة ولا فيها 10. حتى هذوك نفلتهم، ما بغاش يطلع معاهم، غتجي عصابة اخرى غديه. علاش؟ اش دار؟ حتى واحد ما عرف واش دار، وحتى واحد ما عرف شكون اللي قتلوه، وكانت جريمة كاملة جميلة كامله. تيقول لك عمرها ما تكون شي جريمة كامله، ولكن هذه كانت جريمة كامله. جابت الشك بانه القتلة كانوا على الطوموبيل فاش ضربوه بالموتور رجعوا عاودوه، والقتله هما اللي دوه في الاخر، خلاو واحد الوقت حتى برد وداوه وقتلوه ورموه في ديك الغابه. ولكن حتى واحد ما عرف، حتى واحد ما عرف شكون هذا اللي هز البلاكه من القنصليه واستعملها البلاكه خارجيه، وما علاقته هو بالقنصليه وما علاقته بدولة خليجيه. شكون اللي عطى هذا الامر باش يتقتل داك السيد؟ وشنو دار هذا السيد؟ هذه من الجرائم اللي بقات غامضة في الملفات ديال العاصمة الدار الرباط، بقات ملفات غامضة غامضه، ما عرفها حتى شي واحد، حتى شي واحد ما وصل. بقاو الناس لا، مع المده، مع المده، مع المده، غتبان غتبان، الروزيز عند الله كذا، ولكن ما بانتش. خلينا لهم الله، هادشي اللي غنقول. ولكن كاينه بعض المرات الجريمة الكامله، تنقولها بعض المرات كاينه الروزيز عند الله، ولكن بعض المرات كاين الجريمة الكامله. ثانيا، هذا كون ضربوا غير شي واحد موس قدام الحانوت، صاحبو كان تيسكر معاه، كون agressa وكاع agression، شدوه داو ليه الموتور، ضربوا ليه هذا، داو ليه. لا لا لا، هادو جاو الناس محزمين قادين بشغلهم، قادين بشغلهم هاد الناس هادو.